السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جونجو أوروبا، والله ما شاء الله يا جونجو أوروبا، جونجو أوروبا، والله ما شاء الله بقيتوا تستخدموا الذكاء الاصطناعي، ها، الذكاء الاصطناعي عشان دارين مروحي به طارق بروفة. أول حاجة أنا داير أقول لكم حاجة كده، اسمعوا. وعارف الدسيس كله، قاعد تنقل لنا اخبار اوروبا دي كلها، وقاعد ترسل لنا الدسيس كله، قاعد تكشف له. لا والله، تسلم. ابوك ده ما داري يحاول خارج يا man. اسمع، درت تتخارج من وين؟ الله يا فرد، الله، البلد دي ما عود والله، عود يا man، دارين نطلع والله. والله كباب. يا فرد، دارين نتخارج يا والله، ما في طريقه الا نتخارج بس. ده أول حاجة ما صوتي، ها، ده ما صوتي أنا، ده ذكاء اصطناعي. انتوا الذكاء الاصطناعي ده دخلت اي صوت بتقدر تبرمجه عليه، كويس؟ دي الحاجة الاولى، كويس؟ الحاجة الثانية يا عمر بصمه، انت لو دار تستخدم الذكاء الاصطناعي عشان تقول ده طارق بروفه قال دار يطلع، وانا بطلع وين؟ شايف؟ ده الخلا وديق الحله، ده الخلا وديق الحله، شايف؟ ديق الحلة وده الخلا، وعندنا قاعد في الحواشات، ما بطلع من هنا نهائي مهما حصل في السودان ده. شفتها؟ انا ما بطلع من السودان. انا قبل كده قلت لكم لو فضل متر متر ما طالع من السودان، كويس؟ يا اخي تجي تقول لي قال ده طارق بروفه قال اتصل وقال جاي. هذا يا جونجو اوروبا، قلت لي بس فضل فيها طارق بروفه. انتوا خليتوا الشغل بتاع المرجوانا وشغل الحشيش 200 لما بقيتوا دايرين تقبلوا في موضوع طارق بروفه ده، كويس؟ يا ناس الحشيش، يا ناس المرجوانا، ها، يا بتاعين الغابات، ناس ابو ورقة، يا لك دينك زول قاعد ينوم في فرنسا. فرنسا انتوا قاعدين تنوموا في كراتين يا فارط، قاعدين تنوموا في كراتين. انتوا فاكرين نفسكم قاعدين تنوموا في شنو؟ بتنوموا في كراتين وبتنوموا في شوالات. 200 اترقيتوا لما جيتوا قعدتوا لكم في محلات ودارين تتكلموا ودارين تجوطوا. يا اخي امشوا قوموا شوفوا لكم محل بتاع كراتين ولا هنا، والله تاني كراتينكم ذاته بنجيب عليكم عشان تاني واحد خشمه ما يفتحوا. بتاعين كراتين، بتاعين غابات، شغالين قفف كمان، جايين دارين تلفوا وتدوروا فوقنا. ها، ده معنا، ده نهاية معنا، وانا بقول لك ألف مرة ده معنا، كويس؟ وشوف بعدين ابو اقول لك حاجة، الذكاء الاصطناعي ده ما شاء الله شغال وبيشتغل. بعدين الناس كلها شايفه الموضوع انه ده طارق بروف. لا لا يا اخواننا، ده ما طارق بروف. طارق بروف انا قاعد في الخلا، شايفينه قاعد في الخلا وديق العلة. انا قاعد يا زول، منو قال لكم انا طالع؟ وما شاء الله، الحمد لله، والله نظيف وممسع ومملس وتريان وشبعان. انا قال لك مارق من انا والله ما مارق ولا شبر من البلد دي، شبر من البلد دي ما مارق، كويس؟ وبعد كده جنجو اوروبا، ما خلاص اموركم باظت والله، تاني دار دار ولفه لفه وحاره حارة ونفر نفر. هاي شايفكم يا رديتوا يا واحد هناك البامبقلات، اثنين كوانا، كويس؟ اموركم بتجوط معايا، ما تقولوا انا شايفكم وخليتكم. والله تاني بعد كده بل والرفيع لمن اموركم دي تجوط يا فارات، اصبروا لي بس. مغتربين كلهم ردمتم. وبعدين عامل لي هدنة جنجو ليبيا، جنجو ليبيا شنو انا عامل معاه هدنة يا زول؟ والله البلطه انا مستمر معاكم كلكم كمان عشان اوريكم البلطه، انا مستمر معاكم كلكم. قال جنجو ليبيا وهدنه وكلام فارغ. هدنة شنو مع جنجو ليبيا يا man؟ بل تاني استمر في اي محل، اي محل، وانا ما طالع من السودان ده. وابشرك، واي مغتربين ذاته تاني بلهم زيادة، ذاته زيادة. البل تاني يفتح، يفتح البل، ننسى ذاته برنامج تاني، البل بس يفتح.